أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان. اللهم لا إله إلا أنت المنان. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان. اللهم لا إله إلا أنت المنان. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان. اللهم لا إله إلا أنت المنان. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان اللهم لا إله إلا أنت المنان اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان اللهم لا إله إلا أنت المنان اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان اللهم لا إله إلا أنت المنان اللهم لا
إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا
إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله عليه وسلم
صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث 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 يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير
حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين